ستة د المراحل اللي دزت منهم في هذا السفر. سلام، معكم غوتشن، واليوم نوريكم ال trajet اللي درت من جرمانيا للمغرب، اللي غنشد فيهم طوبيس، في train، في طياره، في طوموبيل. المرحلة واحد، من الدار للكار ولا نمشي على رجلي، ولا غدوز واحد شوية صعيبة حيت غنبقى غادي جار الباليزات، وحده في اليمين وحده في اليسار، وجارهم واش يديروا الصداع، وكان الصباح وكاع الجيران واقيلا فيق شي. قدوا الكاميرا شوية هنايا ويلا بينا نشدو الطريق لمرويكوس. ما تنساوش معكم واحد like، subscribe وفعلوا الجرس. ما عرفت دابا واش تكونوا تتبعوني ولا لا، mais ما تنظنش مع هادو فيهم الصداع les valises. دابا خصني نمشي نشد البوس، نمشي la gare train، نشد اول مرحلة train المطار ديال مونيك، من مونيك ان شاء الله الطيارة في باغي l'escale تما، عاوتاني في باغي كازا، وان شاء الله كلشي دوز مزيان. اجي تشوفوا معايا كي غيدوز هادشي. راه هو l'arrêt de bus. فراسكم انا اخرج ما عارفش كيفاش يجي، قد يكون من كان تنظن maximum واحد 20 minutes. ها هو l'arrêt de bus، شوفوا كيفاش يجي. شحال الساعة؟ 10:35. باقا ليه دقيقة normalement، خصو يجي مع 10:35. شوفوا هادشي يجي في الوقت 34. هادي جلسوا. خصني نشوف، معاش يمشي ال train. الجاي غيمشي في 46. لا دابا 35، 46. لا ناري الثاني حتى لحداش، حداش و ما كنشدو هذا ديال حداش وثلث، ولا نحرقو زعما. الو لا لا Nee, hab ich nicht. Danke. Ciao. المرحلة جوج، من الكار la gare، واللي هي دابا نشدو الطوبيس باش نمشيو نشدو ال train، ومن زهرية هاد النهار هذا كان الطوبيس خاوي. اقرب مطار هاد المدينة اللي فيها انايا هو اللي كاين في مونشن، وما كانش شي vol direct منو للمغرب، ولا بد خصني ندير l'escale في شي بلاصة، يا اما فرانكفورت ولا باغي ولا كاين مدريد وكاين لشبون، ولكن ديال باغي هو احسن واحد. وفي باغي ما تنبقاش بزاف، تنبقى غير ساعة، ومن تما تنشد عاوتاني طيارة لكازا. من هذا المنبر هذا message موجه ل la RAM، باش نقول لكم ديروا شي vol من ميونيك لكازا direct، راه حنا تنعانيو. الطريق شحال طويلة. نشريو انا ال ticket ديال ال train. تخلص. لحد الان باقي ما فطرش وباقي ما شربتش قهوة، نمشيو نجيبو شي فطور من la gare ديال ال train. Fünf Brezel und einen Kaffee. Ja, einfach Trinkgeld, oder? Hallo. Ich hätte gern zwei Kürbiskrusty, ein Dreißer. Normalement ماشي غنديرش السكر، mais اليوم غنديرو. ميرسي. So نحركو هادشي. دابا جرى معايا جوج باليزات وشريت الفطور وخصني نشد قهوة في يدي. دابا كي غندير هادشي كامل نديه لل train. جوج باليزات ديما. هاي. شفت الكلب جا قاصدني. أخيب حاجة توقع لك فاش تكون مسافر هي الباليزة تتحل ولا تخطر لك السلسلة. مشاكل. الباليزات الكبار دايرين اللور واحد البلاصة فين تتجمعهم. المرحلة الثالثة من la gare المطار ولا نمشيو فيها لمونشن. ها الفطور. فطروا بهادشي. بغيت السلة هادي سميت هادشي تكحيلة، وهادي شناك لا بزار ماشي تكحيلة. حنا غاديين دابا لبلاد البي ام في اللي هي مونشن. اجي ندوي لكم على اول موتور صايباتو البي ام دبليو اللي هو ال R 32، كان فيه 494 centimètres cubes، وكانوا فيه 3 د les vitesses، بداو تيصايبوه 1923، donc هادي 100 عام. كان فيه ال boxer engine. شنو هو ال boxer engine؟ هو هذا اللي تشوفوه في هاد l'animation، les cylindres تيكونوا تيمشيو جنب، وعندك البورش هي اللي مشهورة بهم، بحال بورش 911، بورش بوكستر، وبورش كايمن، مشهورين بهاد الانواع ديال الماطر. ندوي دابا على straight engine، وهو les cylindres ما تيكونوش يتحركوا في اتجاه واحد. اجيو دابا نقارنوهم بجوج. هانتوما ال boxer engine هما تيكونوا les cylindres تيتحركوا في اتجاه معاكس، و straight engine هما تيكونوا les cylindres تيتحركوا في اتجاه واحد. عقلوا مزيان. رجعوا لموضوعنا اللي هو السفر. ولا بغيت نزيد ندوي لكم على الميكانيك خليوها ليا في les commentaires. صافي ملي دخلت لل tunnel هنا عرفت راسي راه قربت نوصل للمطار، خصني نمشي نجيب les valises دغيا باش نخرج انا من الاولين. مرحبا بكم في Flughafen ميونشن او المطار ديال مدينة ميونخ. المرحلة الرابعة والخامسة والسادسة نخليها الفيديو الجاية. يلا تهلاو في راسكم.